السلام عليكم خوتي، أزول. هذا الضريح تاع الرئيس الامريكي رقم 16 في تاريخ الرؤساء تاع الولايات المتحدة الامريكيه، الرئيس ابراهام لينكولن. هذا هو الضريح تاعو شهر ولا شهرين قبل تدشينه في سنة 1920، وهذا الضريح تاع ابراهام لينكولن في 2017. هذا ميدان square، Times Square في نيويورك، ربي ان شاء الله تروحوا تزوروه، في سنة 1922، وهذا Times Square في 2017. Times Square دوكا ولا من بين الاماكن اللي فيها الكثافة تاع السياح الاكبر في العالم، هي وسوهو تاع لندن وباريس ومدينة اخرى بعد نقول لكم عليها. هذه هي مدينة شنغهاي الصينية سنة 1987، نفس المدينه، مدينة شنغهاي الصينية في 2017. هذه مدينة سان فرانسيسكو الامريكية بعد الزلزال اللي ضربها في سنة 1906، وهذه مدينة سان فرانسيسكو الامريكية في 2017. هذه مدينة سياتل الأمريكية في السبعينات، وهذه مدينة سياتل الأمريكية في 2017. هذه مدينة طوكيو بعد الحرب العالمية الثانية، مدينة أشباح، نفس المدينة، مدينة طوكيو في 2017. هذا الأرض الشهبة اللهبة اللي يشوف فيها ربي حد. هذه صورة دبي في منتصف الثمانينات، دبي في 2017. على اللي قبل قلت لكم كاينه مدينة اخرى، مكان اخر ولاو يزوروه سواح بزاف بزاف بكثافة بعد Times Square وبعد la Tour Eiffel في باريس وسوهو في لندن. ابا جات دبي، دبي ولا دوكا رقم 4 في الاماكن اللي يروح ليها السواح بزاف. بقاو على خير. جوني قال مازالت كاين مدينة جميلة جدا، Ages-la-Blanche. هذه Ages-la-Blanche في سنة 1920، وهذه Ages-la-Blanche في نفس المكان La Grande Poste في 2017. ماذا نستفيد من هذه المقدمة القصيرة؟ أن كل المدن وكل العواصم ولات مليحة وأجمل وناطحات السحاب et cetera et cetera. العاصمة الجزائرية تطبق في سياسة avancer l'arrière. 1 2 3 viva l'Algérie.